هلا ام احمد، هلا حبيبتي. انا بالدوام، انت ليش تصرخين؟ ليش؟ السلام عليكم. شو بدي؟ حياك الله اخوي، تفضل. انا جاي اقدم على وظيفة اخوي. وين واسطتك اخوي؟ ها؟ لا مو جاي بواسطة؟ صدق؟ عطني اوراقك، عطني اوراقك. اي تفضل اخوي، تفضل. عطني اوراقك، عطني اوراقك. صدقك مو جاي بواسطة؟ هذه عادات وتقاليد صارت الحين، الحمد لله والشكر. ايه لايق عليك. جيب لي شاي كابتن، جيب لي. ها؟ انا مو نسيت انت اللي جاي. وين واسطتك؟ اخوي قايل لك ما عندي واسطه. خلاص ما عندك الا ثلاث حالات. اي تفضل. الحالة الاولى طبعا الواسطة راحت من عندك، الحمد لله والشكر. الحالة الثانية اخوي، اوباما رئيس امريكا يصير لكم؟ لا ما يصير لنا اخوي، انا ترى كويتي مو امريكي. للاسف. خلاص راحت منك. الحين باقي الثالث، عشان لا تقول، عشان مو تقول. اي قاعد اقول لك ها. اذا نقصت كم متر تقدر توصل؟ استغفر الله. مترين اخوي. لا احنا نبي 10 امتار. حياك الله اخوي، هذا الباب. سكر الباب وياك. ها؟ سكر الباب.